باش يلاه يقدر ياخذ هاد 7600 درهم. هذه خدمه ديال 10 ايام حتى العامين هنا عندنا في البروجي. دونك هنايا ناخذ واحد المثال باش نشرح لكم المتراكم. جيت هنا وحبست صافي بركه عليا، هاد الناس كونتهم، هاد الناس خدمت معاهم، بغيت ناخذ لي واحد الشهرين ديال الروبو، ما غاديش نبقى نبيع الخدمه ديالي مقابل المال. مشيت صافرت طفيت البورطابل ديكونيكتيت والو، ما بقيت نعرف حد، شديت واحد الشهرين شي جزيره ورجعت. شنو غادي يوقع؟ هاد الناس هاد ست الناس فين عينهم؟ باغيين 25% ديالهم شافوا الاحلام ديال هادو، وهاد الاحلام ما بقاوش احلام ولاو اهداف. انا جو سوي با ريسبونسابل ديال احلامي قد ما عماد اللي ريسبونسابل احلامي. عماد هو السيد اللي عرفني على البروجي. كل واحد فينا تيكون فاش تيكون مع شي حد راه ما تيبقاش عنده برافو جا عندي شي واحد، لا، جات عندي مسؤوليه. هذاك السيد ثق فيا، هذاك السيد خاصني نشد بيدو، خاصني نوصلو داك لانديبوندونس فينانسيير اللي توعدت معاه عليها النهار الاول. دونك هاد ست الناس باغيين 25% اللي هي لو روتور سور انفستيسمون ديالهم، تيشوفوا الاحلام ديال هادو، تيرجعوا لي زوبجيكتيف وتيخدموا معاهم، وكاع داك لو سافوار فير، كاع داكشي اللي علمتهم كله تيمشيو تيعلموا لهذاك الناس الاخرين. باش فور لايف ريسيرش هنايا غادي يكون 216 ديال الناس، كل واحد فيهم يدير 100 نقطه حياه. فور لايف ريسيرش غادي تعطيني 5% اللي هي 1080 دولار، صافي ان توتال ديال 1992 دولار شهريه. وفور لايف ريسيرش تنزل معايا اكثر من داك الشيء، تعطيني 12% على الكاتريام نيفو بيان سور لو توتال، وتتنزل معايا في الانفيني حتى تكمل لي داك 64% اللي هضرنا عليها قبيله اللي كانت عند الوسطاء. دابا بلاش من هذا الشيء، خلينا عارف هذه بركه. انا هذيك جاتني بزاف، وهذيك 1296 وهذيك الارقام الاخرى بلا ديك الارقام الخياليه. هاد 36 واش انا ما نقدرش نشوف انا 6 الناس مثال ديال كما قلت راه واحد الانفيني، واش ما نقدرش على 6 الناس؟ واش هاد 6 الناس ما نقدرش نعلمهم كيفاش يخدموا باش انهم يكون عندهم 36 ديالهم ويكون عندي الوقت ديالي؟ واش هذاك عامين حتى ل5 سنين شكون اللي احسن ليا انني نشوف 6 نتاسوسي معاهم في واحد البروجي اللي هو شريف، في واحد البرودوي اللي انا عارفه غادي ينفع وعارفه الطفره اللي غادي يديرها بيا ولا بلا بيا؟ ما يمكنش ليا انني نمشي ندير هذه الخدمه وفي الاخر ما بقاش مربوط انا الى هذيك الخدمه اللي تخدم فيها النهار كله ويكون عندي الوقت اللي هو اثمن حاجه. وفور لايف ريسيرش تمشي معاك دوطخ فاسون دو غاني لارجون. كيف ما قلت كاينين 9 ديال الطرق، من بينهم عندنا واحد الطريقه اللي عندنا حنا دابا 7 ديال لي كراد. ملي تتوصل للكراد الخامس فور لايف ريسيرش تشد 2% ديال المبيعات الاجماليه، يعني اي برودوي، وهذه كاينه عند فور لايف بوحديتها، انك ما تتبقاش تربح عير على لي برودوي اللي كاينين ديال الناس ديالك، ولكن تتربح حتى على الناس اللي كاينين من قبل. تشد 2% ديال المبيعات الاجماليه ديال العالم وتتقسمهم بونيوس من غير هذه الطريقه، من غير طرق اخرين، من غير واحد الطرق تقدروا تشوفوهم بعد مع الناس ديالكم اللي ممكن الواحد يربحهم من الشهر الاول، اللي ممكن الواحد يعني في شهرين ديال الخدمه انه يديرهم افيك اون كونفيكسيون. والله في ريسيرش 2% ديال المبيعات الاجماليه تقسم على الناس ديال الكراد الخامس، 2% اخرى على الكراد السادس، و2% اخرى على الكراد السابع. وممكن تمشيو تشوفوا والله في ريسيرش تشري 360 مليون ديال الدولار. وكاين واحد الطريقه اخرى ديال الربح ديال الفلوس اللي هي في اخر كراد، الكراد السابع بلاتينيوم. فور لايف ريسيرش تشد 1% ديال الشيفر دافير انويل، يعني تمشي دافيد لي زومبي شحال شيفر في لونتربريز قدا واخا 1% ديال الشيفر دافير انويل. من بين الناس اللي كانوا وصلوا للبلاتينيوم، فاش تنقول انايا ان الواحد توصل للسابع كراد، راه هي كيف ما قلت قبيله خدمه ديال عامين حتى ل5 سنين. كاين واحد السيد اللي عنده في اكتوبر ديراني اللي عنده 83 عام قدر انه يوصل لهذا البلاتينيوم في ظرف عامين. بدا في 81 عام، يعني ما كاينش لاج اللي هو باقي صغير، يعني ما كاينش القرايه، ما قاري ما حتى شي حاجه، وقدر انه في عامين انه يوصل لاخر كراد. من الناس اللي كان اول واحد كان وصل لهذا لو كراد اللي هو البلاتينيوم كان الدكتور إرمينيو نيفاريس. الدكتور إرمينيو نيفاريس سي ان فيتيرينير من بويرتوريكو، واحد الجزيره صغيره في المكسيك، اللي ما فيهاش حتى بنادم بزاف، وقدر انه يوصل لو ديرنيي كراد في ظرف 4 سنين. جا هو شنو فكر؟ دابا هو البرودوي كاين، بغا يعلم الناس كيفاش يقدروا انهم ينجحوا في هذا البروجي. دونك دار واحد لورغانيزاسيون مونديال، اون اسوسياسيون ا بوت نون لوكراتيف
اللي الهدف ديالها هي تتعاون هذاك التفكير المقاولاتي. اول حاجه تديرها لنا لا اي ان تي، لا انترناشونال نيتوركرز تيم، هي انها تعطينا واحد الكتب اللي تتريكومونديهم لينا بحال الشكل ديال هذاك لو غيد دو لا ريوسيت، وتعطينا دوطخ ليفر كنريكوموند بحال الاب الغني الاب الفقير، بحال واي وانت يو تو بي ريتش، بحال سا مارش، رونديفو او سومي، لو سكري، بامال دو ليفر اللي يقدروا يعاونونا برينسيبالمون في التفكير المقاولاتي ديالنا. ثاني حاجه اللي تعطيها لنا فور لايف هي القضيه ديال لي زوديو اي لي فيديو. ديال إرمينو نيفاريس اون تران دو فير دي فورماسيون، كاينين دوطخ اوديو بحال هسترانجيري هيكس، كاينين كلودو، بامال دوديو اللي تنبداو نريكومونديوهم بلوس هذاك لي صدر اوديو دو فورماسيون. كاينين لي ريونيون سونترال، الاجتماعات المركزيين اللي تيكونوا عندنا كل حد في كازا. الاول كان تيكونوا كل سبت في الرباط، انا كنت نطلع ما كانش تبارك الله ما كانش عندنا ليكيب اللي كثير، انا دابا راه هادي عام وشي شويه باش في هذا البروجي جونفي قدرت انني نتحرر من الهندسه. كان نطلع كل سبت نطلع حتى للرباط باش يلاه نقدر انني نتفورما، باش نقدر نستافد ديك لي 3 بيلي اللي كنت هضرت عليهم قبيله ديال لا فورماسيون. دابا الحمد لله ولات عندنا في المدن الاساسيه في المغرب، كاين عندنا هنايا كل حد في كازا، في الرباط عندنا كل سبت. رابع حاجه اللي هي كاينه عندنا هما لي غالي ولي زونيفرسيتي دو سوكسي، بحال اوجوردي نيت كان عندنا واحد لو غالي هنايا في المغرب، سي ان ايفينمون اللي تيكون عندنا اون فوا بار 2 3 موا، كنجمعوا فيهم اترافيغ لو ماروك، ايفينمون ناسيونال. تيجي عندنا شي حد من الانترناسيونال، بحال اليوم كانت معنا اون ديامون انترناسيونال جولد اللي هي في سادس كراد معنا في لو بروجي، جات عندنا من لاسبان، سيتي كولومبيا اللي جات عندنا من لاسبان باش تبارطاجي معنا هذاك لا ريوسيت ديالها، وباش انها تهني الناس اللي هما قدروا انهم يوصلوا دي كراد معنا هنا في البروجي. اخر حاجه اللي هي كاينه عندنا هما لي كونفونسيون. لي كونفونسيون واحد ليفينمون انترناسيونال اللي تيكون عندنا مره في 9 شهور، بحال اخر واحد كان عندنا في ميامي، كان في لو موا دوكتوبر، تيجمع فيه لو ستاف دو شيرشور سيانتيفيك، دافيد ليزومبي، إرمينيو إتسيتيرا، لي جون كي اون ريوسي اترافيغ لو موند، واي واحد ممكن انه يمشي له من البروجي. كان عندنا في ميامي. لو بروشان ان شاء الله غادي يكون في لو موا دو جوان، غادي نمشي له انا يعني ان شاء الله. شكرا. دونك هذا البروجي شنو تيعطينا؟ 5 ديال الحوايج اللي هما مهمين. كيف ما قلت لكم قبيله، كاين الاسئله كاملين الا سؤال واحد. السؤال الوحيد اللي ما كاينش هنايا هي نتايا شنو ممكن انك دير، هي لو شوا ديالك انت. واش نتايا هذا لو بروجي يعني تشوف راسك دابا الا بقيتي في هذيك الخدمه اللي نتايا فيها دابا، كيفاش غادي تكون من بعد حياتك؟ واش غادي تبدل شي حاجه؟ تيقول بان حياتك باش انها تتبدل بالقرارات ولي زاكسيون اللي تنديروهم في حياتنا. كون كان داكشي اللي حنايا تنفكر طريقه التفكير ديالنا، كون كان هادشي اللي تنديرو دابا كان وصلنا شحال هادي. الا بغينا باش تبدل لي ريزولطا في حياتنا خصنا نبدلو هو الاول شي حوايج في حياتنا. دونك اول حاجه اللي تعطينا هذا البروجي هي الصحه، والحمد لله الصحه دار اون ريفوليسيون في ما سونتي اللي انا ما كنتش رضعت وكنت لا فيراي. الناس اللي قرابين ليا راهم تيعرفوني. مي الحمد لله قدرت انني نتعتق من غينيت اليرجيك، من لا ميغرين، من بوكو دو كاع لي بروبليم ديجيستيف باسكو كانت عندي كلها ما خداماش مزيان. بزاف ديال لي بروبليم لي انفيكسيون، لي مالادي دغيا كنت تتعدى بهم. مي الحمد لله قدرت في مده وجيزه انني جو دو ليبر ديفينيتيفمون دو تو لي ميديكامون، لدرجه انني من لو 28 افريل ديال ديك العام جوسكا اوجوردي دولي برانا ما دخلاتش لفمي. ثاني حاجه اللي من بعد دوزت الحمد لله المامير، ديابيت، طونسيون، كوليسترول. بنتي ما دارش اون اوبيراسيون الحمد لله، ما بقاش دارتها غراس ا هاد لو برودوي جوستومون. ما غرومير اكطويلمون الحمد لله اكثر من 90 عام وقدرت انها تحبس دوياتها كاملين هذه دابا شهر. C'est pas bizarre, c'était le miracle de la famille et vous pouvez trouver beaucoup plus de miracles sur internet. La deuxième chose هي داك التنميه الذاتيه اللي هي الواحد الا مشى عنده داك التفكير ديال المقاول نيمبورط كال بروجي غادي يقدر انه ينجح لانه عارف تفكير المقاولات. ثالث حاجه هي الاستقلال المالي. رابع حاجه هي حريه في الوقت اللي هو ثمين بزاف، واللي حنايا تنشوفوا راسنا باننا عايشين تنجريو باش في الاخر تيدارنا الغوتخات اللي تبداو نتسناو فيها الموت، يعني ما عايشين بوالو في الوقت اللي حنا قادرين نعيشوا فيه. خامس حاجه واللي هي اللي تنفيزيها دابا اكثر حاجه تنفيزيها واللي هي اللي تتخليني انني تنقول هذا بروجي بغيتو حياتي كامله، ما تيهمنيش الفلوس ولكن بغيتو فريمون حياتي كامله، هو لا كونتريبيسيون سوسيال. هو انني تنشوف بان من غير انني تندوز واحد لي ميساج اللي عارفهم يقدروا دابا يدخلوا لكم، انا فريمون سعيده مع كل واحد فيكم. تنقول نقدر هذا لو ميساج يقدر
يكون في البروجي معنا، يقدر ما يكونش في البروجي معنا، يقدر داك لو ميساج ينفعو في شي حاجه في حياته من بعد، يقدر يكون ينفعو في شي بروجي اللي هو عنده في بالو دابا، يقدر واحد النهار عاد باش يطيح له في دماغه. مي جو سو تري كونطونط بور سكو جو في. و اوتر شوز كنشوف حتى الناس اللي هما معايا في البروجي كيفاش من واحد اللي هو عنده تفكير سلبي، من شي واحد يعني كيفاش لو مود دو في اللي كنعيش فيه، كيفاش نقدر ناخذ بيدو، كيفاش تيقدر انه يتبدل، كيف ما بدلوني حتى انا، كيفاش انا تبدلت داك مريم اللي كانت اون ريسك دو باراليزي، كيفاش قدرت بهذاك الديفلوبمون بيرسونيل. وهذه بزاف الناس ما عمرني كنت شاركتها معاهم، مي جافي ان ريسك دو باراليزي افي. والحمد لله غراس هذا لو بروجي كيفاش ما بقاتش عندي شي حاجه سميتها الخوف، كيفاش ما بقاتش عندي شي حاجه سميتها لا ديبرسيون، كيفاش ما بقاتش عندي شي حاجه سميتها لا نيجاتيفيتي، وكيفاش نقدر فريمون ماشي حتى بطريقتي يعني نقدر نبدل التفكير ديالي. شكرا. Merci Myriam. Voilà, donc vous avez assisté à la présentation de Myriam Asban. Myriam Asban, ingénieur, c'est une fierté marocaine. Lyouma, je te dis comment il a présenté le projet. Il y a déjà des membres qui ont fait Myriam Zian, très motivé. Lyouma, il a présenté le projet doucement, professionnellement. علاش؟ لأن الواحد إلا كان قدام لي بارون ديالو كتثبت بوريشه. مريم أصبان اليوم كانوا لي بارون ديالها هنا معنا، صفوا عليهم عافاكم. مريم أصبان لو بروميي جور فاش بدات لو بروجي، وحنا ديما متبعين لي زاكتيفيتي ديالها، متبعين لا ريوسيت ديالها. جو سوي فيير دو توا ما سور. Myriam Asban, qui va représenter avec il va représenter le Maroc, la convention de la Colombie au mois de juin. Inch'Allah, قريب تشوفوها sur YouTube. Inch'Allah, une femme musulmane, marocaine, qui va présenter le Maroc, la Colombie. Voilà, donc la présentation Chouha pour 30 à 45 minutes. شحال فهمتوا؟ إلا فهمتوا شكون اللي فهم 5%؟ نزيد ليه. شكون اللي فهم 10%؟ شكون اللي فهم 20%؟ أنا النهار الأول فهمت 2%. هذاك الشيء اللي مكتوب تما 2% اللي فهمت. مي باسكو جيتي انتريسي لو سبونسور ديالي اي ليكيب اللي انا عاونوني، وهذا هو لو ان شاء الله لا دوزيام ايتاب سي لو سويفي لي جون كي فوز انفيتي. هذه مازال يشرحوا لكم لان لو بروجي تري انتريسون. دونك سي بوركوا لي جون كي فوز انفيتي ثقوا فيهم، باسكو نزيدو يشرحوا لكم وانا عندهم لا ريبونس ولا كامله. الانترناشونال توركس تيم في لو موند كامله هاد الناس بحال مريم أصبان، وغادي يرجعوا غادي يشوفوا مع عصام منهم لي ماروكان بحال مريم أصبان، وان شاء الله باش تجي وتبارطاجي معنا ليكسبيريونس ديالها. دونك لي زانفيتي كما قلت النهار في الاول مرحبا بكم، نعاود نرحب بكم. البروجي ديالكم كما قالت مريم أصبان، دونك لا فولونتي كتجي من عندكم. البروجي هو مستعد باش يعطيكم دو ا زد، مي حاجه وحده اللي نتوما خصكم ديروها سي لو برومي با، باسكو حتى حنا النهار الاول اون في لو برومي با والحمد لله نو سوم سور لا بون فوا. جو فو لايس ديكوفرير لا كونفونسيون دو لا كولومبي. مرحبا بكم في لو موند لا ريوسيت، ومرحبا بكم. لا فولونتي كتجي من عندكم. البروجي هو مستعد باش يعطيكم دو ا زد، مي حاجه وحده اللي نتوما خصكم ديروها سي لو برومي با، باسكو حتى حنا النهار الاول اون في لو برومي با والحمد لله نو سوم سور لا بون فوا. جو فو لايس ديكوفرير لا كونفونسيون دو لا كولومبي. مرحبا بكم في لو موند لا ريوسيت، ومرحبا بكم في لو موند لا ايتي.
bienvenidos. Pero tú y yo, hoy nos comprometemos más que nunca a cumplir esa misión, a continuar esa misión y a decirle al doctor Emilio Nevares, cuenta conmigo. Si quieras que tengas un hermano, familiar, tú siéntete seguro de que está la gran familia de la INT para apoyarlos, ayudarlos y hacer que nuestros sueños se hagan realidad. No solo hay una escuela de liderazgo a nivel internacional y se llama International Network Team. Solo hay una y tú perteneces a ella. Tú tienes que esforzarte y tienes que trabajar. Cambia tu mente, cambia tu corazón, sírvele a la gente. Tu equipo lo llevas en el corazón y jamás te sales del equipo porque tú verdaderamente interiorizaste la visión y la misión de este macro equipo. El doctor me dijo, Carlos, hace años que yo dejé de hacer este negocio por dinero. Y yo dije, ¿por qué lo hace? Y él me dijo, por la satisfacción que se siente al ver una vida transformada. Líder, diamante, presidencial, internacional, oro y platino que me escuchan. Ha llegado el momento, ha llegado el tiempo de que tú te levantes, de que tú te sacudas, de que tú te dirijas a alcanzar todos y cada uno de tus sueños. Que está ahí, es tu responsabilidad mantenerla, llevarla a tu país y penetrarla a lo más profundo para que no importa las circunstancias que pasen, tú lo vas a lograr porque la visión de libertad te pertenece. International Network Team ya está lista para pasar al billón. Ya estamos cansados de estar en esta posición, queremos el billón, pero para eso necesitamos que cada líder, que cada diamante, que cada presidencial que está aquí hoy en esta sala se proponga la meta de llegar a Miami con una posición de Club 100.000. دونك مرحبا بكم مرة أخرى. إن شاء الله نشوفوا مازال لا سوين بروشين إن شاء الله لا ريون سونترال دو كازا راه كدار إن شاء الله. دونك لي جون كي فوز انفيتي الناس اللي مازال باقي عندهم الوقت يمكنهم يجلسوا مع لي جون كي